تقدر يا ابراهيم. قول خلاص ممكن نلغي العمليه كلها. انا مش خايف لوحدي يا طارق، كلنا خايفين. يعني ايه هتنفذ يا ابراهيم؟ الخوف ممكن يبوظ كل حاجه. ما تقلقش احنا عاملين حسابنا كويس. يا علي بقى ما بقتش زي الاول. الغلطه دلوقتي الكوره، محدش متوقع رد الفعل ممكن يكون ايه. متخافش ازاي؟ انت مش عارف صاحبك ده ممكن ايه اللي يحصل؟ انت مش عارف انا وانت ممكن يتعمل فينا ايه؟ يا علي انت لو رجع 10 سنين اول 1000 مره انت مش بعيد يكون. العالم عندنا ان شاء الله.